دي مثلا السكيتر درين لما بتيجي بتبقى جاية بالظبط بالشكل ده، بيبقى فيها الدرين نفسها، وبيبقى فيه عندنا هنا بلاستيك ستيفنر، وفي ميتال ستيفنر، وفي عندنا النيدل او التروكر اللي هي الجزء الحاد جدا، يعني هذا الجزء از فيري شارب يا شباب. تمام. طيب احنا ايه اللي بنعمله لما بناخد هذه الدرين؟ اول حاجه طبعا بنعمل لها فلاشنج، ثم بعد كده بنبتدي نحاول ان احنا نفردها، لان الدرين ما ينفعش تخش طبعا وهي لوب، دي لازم تكون مفروده على حاجه. تمام. فهنتكلم دلوقتي مثلا لو احنا هنستخدم التروكر تكنيك. ففي التروكر تكنيك بنيجي هنا، بنيجي ده الميتال ستيفنر اهو، بحطه ده يا جماعه زي ما حضراتكم شايفين كده بلانت، يعني مش شارب. تمام. فباجي هنا احطه في الدرين كده، وببتدي ان انا افرد الدرين على الستيفنر بالشكل ده اهي، لغايه لما توصل للاخر خالص. بعد ما توصل في الاخر بعمل لوكينج هنا، بقفل ده كده عشان اتاكد ان هي خلاص مفروده اهي، ما عادش بيكتل كونفيجريشن، بقت مفروده تماما. تمام. طيب اجي اعمل ايه لو هستخدم التروكر تكنيك؟ باجي اجيب هذا الجزء الشارب جدا، مهم جدا يا شباب ان تلاحظوا ان هو شارب، لان ممكن جدا وانت بتديه لحد تعوره، فاخد بالك جدا من الموضوع ده. وباجي بدخل هذا الجزء الشارب جوه الميتاليك ستيفنر، وبوصله للاخر خالص، وبعمل له لوكينج. هنا بيبقى فيه حاجه زي اللوك اهي، وبعمل له لوكينج كده بالميتال ده بالشكل ده كده، بقى لوجد، كل حاجه بقت ثابته في مكانها. عايز اوري حضرتك هنا، واتمنى انها تبان ان دلوقتي التب هنا اول حته خالص فيري شارب، يعني دي انا ما اقدرش المسها لانها تعورني. بمعنى اخر ان التروكل اكستندنج حوالي نص سنتي بعد الدرين، وده اللي مطلوب، لان كل اللي هعمله ان انا هاجي هعمل التراساوند. بعد ما بعمل التراساوند واتاكد ان كل شيء تمام وان سيف، بقوم داخل على طول بهذا الشارب بارت جوه لغايه لما اوصل الى خلال الكوليكشن بتاعي. تمام. بعد ما بتاكد ان انا في مكان كويس، كل اللي بعمله ان انا الاول بعمل انلوكينج لهذا الشيء التروكر، وبعد كده ببتدي اشد هذا التروكر اهو، وممكن اشد كمان الانر ستيفنر معاه. وزي ما حضراتكم هتشوفوا دلوقتي، عايزكم تلاحظوا هنا ان اول لما بطلع انا هذه الحاجات البيك تيل بتفورم لوحدها اهي خلاص. فده مهم جدا جدا ان احنا نلاحظه ان البيك تيل فورمد ان ذا كولكشن. تمام. في نقطة مهمة قوي عايزكم تعرفوها يا شباب، ان مهم ان كل الهولز دي بتاعة البيك تيل تبقى جوه الكولكشن. يعني خلينا نقول مثلا ان احنا عندنا كولكشن اهو، وكولكشن تاني اهو. لو جينا قمنا احنا في الكوليكشن ده عاملين البيك تيل كده والهولز بتاعتها هنا، فده ممتاز جدا. لكن لو جينا نعملها بالشكل ده وبقينا عندنا هولز هنا ولكن في وان هول هنا، اللي بيحصل ان الفلويد بيطلع من هنا وبيبقى اكيوميليتد بره الكوليكشن. فلذلك لا ينصح ابدا ان الهولز تكون موجوده بره الكوليكشن، لازم تكون كلها كونتيند جوه الكوليكشن. تمام. نقطه تانية عايز حضراتكم تلاحظوها، ان البيك تيل دي فورمد اون اتس اون زي ما حضرتك شايف، بمعنى ان هذا اللوكينج ميكانيزم فايدته ان انا ممكن ازود شويه اللوب بان انا اشد كده. بص حضرتك لو شديت كده اللوب بيفورم اكتر، ولكن لا ينصح ابدا ان انا اشد جامد قوي قوي، لان لو شديت جامد بص حضرتك ايه اللي هيحصل، هيبتدي يحصل لوبينج، اكسترا لوبينج للدرين، وبالتالي انت مش محتاج تعمل تو ماتش تنشن على السترنج. انت بتعمله لغايه لما تتاكد ان شكلها كويس، وبعد كده بتقوم حضرتك عامل لوكينج للدرين كده، وبعد كده الدرين دي بتفضل موجوده. تمام. اذا هذا هو التروكر تكنيك. طيب امال ايه السلدنجر تكنيك ده؟ السلدنجر تكنيك ده يا شباب شبه قوي اللي احنا استخدمناه في الفاسكولار اكسس. هو عباره عن بيسكلي لو انا عندي كوليكشن هنا، بدل ما كنت باخد هذه الدرين وبخش بيها مباشره، لا انا الاول بجيب كواكزيال نيدل، بخش الاول اعمل اكسس بالنيدل، وبعد ما بعمل اكسس بالنيدل بقوم حاطط واير، وبعد ما بحط الواير بشيل النيدل اللي دخلت منها، ويبقى عندي الواير خارج من بره الكوليكشن بالشكل ده. باجي انا على هذه الدرين، وبقوم مش هحتاج بقى هنا التروكر يا شباب خالص، انا هحتاج ممكن احتاج الانر ميتاليك ستيفنر اللي هو ده، او ممكن استخدم البلاستيك ستيفنر اللي هو ده. تمام. الحقيقه في معظم شغلنا مع السلدنجر تكنيك احنا بنستخدم البلاستيك ستيفنر، لانه اوريدي بيبقى فيه ستيف واير موجود، وبنعمل دايليشن للتراك ده بالدايليتورز، فبالتالي مش بنبقى محتاجين ستيفنس قوي قوي بالنسبه للدرين. تمام. لكن لو كنت انت داخل في خلال فايبرس تيشو او تيشو قوي جدا، ممكن تستخدم الميتاليك ستيفنر.
فبندخل البلاستيك ستيفنر لغايه لما يوصل للاخر ونعمل له لوكينج بالشكل ده كده، وبالتالي بيبقى هنا في فتحه. تمام. في الفتحه دي كل اللي بنعمله ان احنا بندخلها اوفر ذا واير وبنزق هذا الدرين لغايه لما نوصل لجوه. زي ما قلنا نتاكد ان الفتحات موجوده جوه الكوليكشن، وبعد كده بنقوم ساحبين كل حاجه الواير والستيفنر اوت. وزي ما حضراتكم شايفين البيك تيل بتفورم اون اتس اون جوه الكوليكشن. تمام. يبقى دي السلدنجر تكنيك فيرسس التروكر تكنيك. انا هنا مش بوريك الجزء العملي لان ده هنتكلم عليه لما نيجي نعمل حالات، ولكن عايزك تبقى فاهم الفرق ما بين التو تكنيكس. تمام. طيب اي تكنيك احسن ده مرة تانية بيرجع على حسب الليفل اوف كومفورت اللي انت موجود فيه. تمام. في ناس مثلا مستريحة جدا انها اعمل التروكر تكنيك، في ناس تانية بتعمل السلدنجر تكنيك اكتر. عادة هتتلاقي الاي ار بيعمل السلدنجر تكنيك اكتر لان هي زي ما حضراتكم شايفين متوافقة مع التكنيك اللي احنا بنستخدمه في حاجات تانية. الناس اللي بتشتغل بادي ايميجينج وبتعمل بادي انترفنشنز ممكن تلاقيها مرتاحة للتروكر تكنيك اكتر، على اساس ان هو it is just one step. بخش جوه اشيل التروكر، الدرين بتفورم على طول من غير ما احتاج احط واير زي السلدنجر تكنيك. تمام. الموضوع بيختلف من واحد للتاني، ولكن بشكل عام احنا بنقول ان التروكر تكنيك مناسب اكتر للحاجات اللي مور سوبرفيشال ومفيش حاجات كريتيكال حواليها. تمام. لان مشكلة التروكر تكنيك يا شباب ان this is يعني very traumatic technique. تمام. فانت لو في مثلا عندك اي باول موجود مش عايز ابدا انك تعمل التروكر تكنيك وتخش through the bowl into the collection، ده هيعمل مشكلة كبيرة. تمام. السلدنجر تكنيك مناسب اكتر للحالات اللي ديب، الحاجات اللي ديبر اكتر، اللي انت في critical organs كتيرة انت الان انك تجو ثرو، فبيبقى انك تجو الاول بثرو نيدل وبعد كده تحط واير. كل ده بيديك مور سيفتي عن انك تخش بالتروكر تكنيك مرة. طيب تعالوا نتكلم دلوقتي بقى يا شباب على المينتنس اوف ذا درين. يعني انا نجحت ان انا احط الدرين في الكوليكشن، هعمل ايه بعد كده؟ اول حاجه الدرينج. هل هنوصل هذه الدرين لباك درين ولا لنيجاتيف سكشن؟ النيجاتيف سكشن اللي هو اشهر حاجه ليه البلب، اللي هو عباره عن بيبقى حاجه زي البلب كده بتضغط عليها فبتخليها كولابسد، وبعد كده توصلها للدرين وتفتحها فبيبقى فيه نيجاتيف بريشر بيسحب الفلويد لبره. ده بيعتمد يا شباب بالاساس على نوع الدرينج اللي انت بتعمله. يعني لو انت مثلا بتعمل درينج لكوليكشن عباره عن هيماتوما او ابسس، فاحنا عاده بنحطها الى بلب سكشن او نيجاتيف سكشن، على اساس ان ده الكوليكشنز دي بتبقى ثيك، وبالتالي النيجاتيف بريشر ده بيساعد ان يسحب هذه الكوليكشنز اوت. لكن لو عيان عنده سيمبل اوبستراكتيف هايدرونيفروسس او ممكن بلياري اوبستراكشن، العيانين دول غالبا بنحطهم تو باج، مجرد كيس يجمع هذا الكوليكشن او هذا اليورين. لان زي ما احنا عارفين ان اليورين ده is continuously formed والبايل is continuously formed، فاحنا كل اللي عايزينه هو بس ان احنا ندايفيرت الاتجاه الدرينج بدل المسار الاساسي الى هذه الباج. تمام. طيب حاجة تانية دايما الناس هتسأل عليها هي موضوع الفلاشنج. هل نعمل فلاشنج للدرين ولا ما نعملش فلاشنج؟ الاول يعني ايه فلاشنج؟ فلاشنج معناها يا شباب ان انا لو حطيت الدرين في كوليكشن زي ده، في بعض او كثير من الاحيان لما بيكون ده عبارة عن بلاد او بص او حتى ثيك بايل، ممكن قوي ان يحصل كلوجنج للدرين دي، انها تتسد، لان الحاجات اللي بتعمل لها درينج بتبقى حاجات فيري ثيك وبتبقى مش سهل ان هي يتعمل لها درينج. فعشان كده اللي احنا بنعمله هو ان احنا بنجيب سرنجة فيها 10 سنتي من السلاين وبنوصلها هنا وبنحقن هذه الدرين بالسلاين كأن احنا بننضفها ونتأكد ان هي مفتوحة. عادة لما بنعمل فلاشنج ممكن نعمله once a day او ممكن نعمله twice a day لو احنا اتلاقينا ان nature of this collection is very thick و very viscous. الفلاشنج هل انت محتاجه في كل حاجة؟ الاجابة لا. لو انت شايف ان الدرينج is very serious وما فيهوش اي حاجه ممكن تقفل الدرين، ممكن ما تعملش كده. يعني مثلا في حالات البي سي ان لما بنيجي نحط درين في الكدني، بان احنا دايما بنريكومند ان احنا نعمل فلاشنج الاول 3 الى 5 ايام اللي بيبقى فيها اليورين لسه بلادي، فبالتالي عشان ما يحصلش اي بلاد كلوتس بتقفل هذه الدرين بن ادفايز دايما ان احنا نفلاش اول 3 الى 5 ايام. بعد كده لو اليورين بقى كلير خلاص مش بنحتاج نعمل فلاشنج، بنخلي بس العيان يجي كل 3 شهور عشان نعمل ريبليسمنت لهذه الدرين بواحده جديده. تمام.
في نقطة مهمة يا جماعة، ان في فرق ما بين الفلاشنج وما بين الاريجيشن. دي نقطة مهمة جدا يا جماعة. الفلاشنج معناها ان انا باجي هنا على هذه الدرين وبحقن السلين لجوه وبقف عند كده، ما بحقنش واسحب، ما احقنش واسحب. لو عملت حقن وسحب ده اللي بنسميه الاريجيشن. ده لا ينصح بيه ابدا يا شباب، لان الدخول وخروج الفلويد مع البوشنج والسكشن ممكن يعمل اريتيشن ويخلي العيان يخش في سيبسس. تمام. وبالتالي كل اللي بنعمله في الفلاشنج ان احنا فقط بندفع ال10 سي سي من السلين، وبعد كده نوصل الدرين تاني للباج او البالب زي ما كانت وخلاص. طيب مهم برضو يا شباب نعرف ان وانا بعمل هذا الفلاشنج لازم ما يكونش فيه بين، لازم العيان ما يتألمش. لو لقيت ان انا وانا بعمل الفلاشنج العيان بيتألم يبقى ده في حاجة مش مظبوطة. تمام. ممكن العيان ده يكون محتاج انه ينزل دلوقتي للاي ار ونعمل درين تشيك. يعني ايه درين تشيك؟ يعني بحط العيان اندر فلورو وبحقن صبغة واشوف ايه اللي بيحصل. والله ممكن يكون الدرين دي اتحركت، بقت عاملة كده مثلا، وبالتالي انا لما بحقن بقيت بحقن في البريتونيوم مثلا، عشان كده العيان بيتألم. يبقى اذا لو العيان فيه ألم مع الفلاشنج المفروض ان انا اوقف واطلب ان انا اعمل درين تشيك. طيب سؤال مهم جدا يا شباب، اعرف منين اذا كانت الدرين شغالة ولا مش شغالة؟ تمام. ده سؤال مهم في الناحية الإكلينيكية، وهتلاقيه جاي لك من الفلور. لو انت ما حطيتش ريكومنديشنز هتلاقي الناس بتكلمك وبتسألك احنا هنعرف منين انها شغالة ولا مش شغالة. طيب الفيتشرز اللي انت بتبص عليها يا شباب هي الدرين اوتبوت والكلينيكال ستاتس بتاعت العيان. تمام. فاحنا دايما بنقول للتمريض لو سمحت ريكورد الاوتبوت كل يوم، وبص على الكلينيكال ستاتس. مثلا لو العيان كان فيفرش مثلا وتاكي كارديك بنتابع ده. تمام. افرض ان هم قالوا لنا مثلا ان الاوتبوت في اول يوم كان 50 سي سي، تاني يوم بقى 40، تالت يوم بقى 30، رابع يوم بقى 20، والعيان الوايت بلاد سيل كاونت بتاعه بتنزل والعيان ما عادش فيفرش، يبقى اذا احنا ماشيين في الاتجاه الصح. هذا الكوليكشن بيدرين والعيان بيتحسن، يبقى تمام كده الدرين دي شغال. لكن لو قالوا لنا والله اول يوم 50، تاني يوم 40، تالت يوم بقى 0، تمام، والعيان لسه سخن، العيان از فيفرش والوايت بلاد سيل كاونت بيعلى، اليوم اللي بعديه لسه 0 والوايت بلاد سيل كاونتس بتعلى والعيان بيسخن اكتر، ده معناه ان في حاجه غلط. ايه الغلط اللي موجود يا شباب؟ ممكن جدا تكون هذه الدرين كلوجد، على الرغم من ان احنا عملنا فلاشنج لكن كان في شويه ثيك ديبري جه وقفل الفتحات دي، وبالتالي الدرين ما عادتش شغاله. طيب يبقى اذا لو حسينا ان في ابرابت كات للدرينج اوتبوت بتاع الدرين، في الحاله دي بنطلب ان احنا نعمل سي تي. غالبا بنعمل سي تي ونشوف هل هذا الدرين فعلا موجوده في مكانها صح، وهل الكوليكشن ده راح ولا لسه موجود. طيب اعرف منين اذا كان الدرين دي خلاص ما عادش ليها رول واحنا محتاجين نشيلها؟ في اكتر من قاعده يا شباب للموضوع ده. اشهر حاجه اللي احنا دايما بنحطها في الريكومنديشنز بتاعتنا ان لو الاوتبوت اقل من 10 سي سي لمده 48 ساعه، تمام، ده غالبا بيبقى انديكيشن ان الدرين دي خلاص عملت درينج للكولكشن. طبعا ده بروفايدد ان الكلينيكال بيكتشر بتاعت العيان بتتحسن. تمام. فلو جيت التمريض قال لي والله احنا ابتدينا ب 100 سي سي درين ودلوقتي وصلنا الى 5 سي سي لمده 48 ساعه والعيان ما عادش سخن وما عادش عنده وايت بلاد سيل كاونت، خلاص في الحاله دي ممكن اشيل هذه الدرين واطلعها بره. طيب نفرض مثلا ان الوضع مش كده، نفرض ان احنا وصلنا ل 5 سي سي لمدة 48 ساعة ولسه العيان سخن، يبقى زي ما قلنا لازم في اللحظة دي نفكر هل هي فعلا هذه درين ذا فلويد كاملا ولا هي مجرد اتقفلت. في الحالة دي محتاجين ان احنا ناخد العيان ونعمل له سي تي سكان ونشوف الوضع ايه. طيب يتبقى بقى يا شباب حاجة مهمة جدا حبيت اسيبها في الاخر، الا وهي لو احنا قررنا نشيل هذه الدرين امتى ممكن نشيلها؟ طيب لو احنا عندنا يا شباب كوليكشن سوبرفيشال زي ده كده مثلا، والدرين زي ما قلنا ما عادش فيه اوتبوت والعين اتحسن، الدرينز دي ممكن نشيلها بسهوله مجرد ان احنا بنطلعها وخلاص هذه الفتحه بتقفل. لكن في عندنا بعض المواقف اللي لازم نستنى ان يحصل حاجه بنسميها تراكت ماتيوريشن. يعني ايه تراكت ماتيوريشن؟ دي نقطه مهمه جدا عايزكم تعرفوها. تراكت ماتيوريشن معناها ان خلينا نتكلم مثلا لو احنا عاملين بلياري درين مثلا، فلو ده الليفر مثلا اهو كده وفي عندنا الدايليتد بايل داكت كده ونزلت تحت
وانا جيت قمت حاطط ده الابدومينال وول اهو، حطيت درين بالشكل ده. تذكر دايما ان الدرين دي عشان توصل للنقطة دي احنا عملنا فتحة في الليفر وعملنا فتحة كمان في الابدومينال وول، صح كده؟ طيب لو انا جيت وشلت هذه الدرين تاني يوم او تالت يوم، ايه اللي هيحصل؟ ان البايل اللي كان موجود هنا واللي كان درين ده عن طريق الدرين هيبتدي يطلع من خلال، احنا شلنا هذه الدرين، هيطلع من خلال الفتحة دي، واول لما يطلع من خلال الفتحة دي هينزل في البريتونيوم، تمام، وده هيعمل لي بيلياري بريتونايتس. خلاص، يبقى اذا هذه الدرينز يا شباب الحل بتاعها عشان افويد هذا الموضوع ان انا اسيبها لفترة، لان لو الدرين محطوطة هنا ومتسابة لفترة هنتلاقي ان بيبقى فيه ابيثيليال تيشو بيبتدي يتكون حوالين الدرين، بحيث ان انا دلوقتي لما اشيل هذه الدرين يحصل ايه؟ يحصل ان هذا البايل بدل ما كان هيطلع وينزل في البروتينيوم هيطلع ويمشي عن طريق هذه التراك ويطلع للسكين، تمام. بياخد له مثلا يوم او اتنين، ما بنعملش حاجه غير ان احنا بنحط باندج هنا وبيقفل مع الوقت. هو الوقت اللي بياخده التراكت عشان يحصل له ماتيوريشن ده قد ايه؟ ده بيختلف من بروسيديور لتانية يا شباب، ولكن بشكل عام بالنسبة للبيلياري درينز والكولوسيستوستومي درينز احنا بنحتاج من 3 إلى 4 أسابيع على الأقل، كل ما يبقى أكتر كل ما يبقى أحسن، ولكن من 3 إلى 4 أسابيع على الأقل عشان نعرف إن احنا حصل تراكت ماتيوريشن. طيب بالنسبة للنفروستومي تيوبس الموضوع بيبقى أبسط شوية، ساعات في ناس بتقول 2 weeks is enough، ساعات في ناس الحقيقة ممكن تعملها من 10 إلى 14 يوم، ولكن برضو لازم تستنى فترة عشان تتأكد إن حصل تراكت ماتيوريشن. الابسس الخارجي ممكن يعني يدوب 2 or 3 days، ممكن 1 week يكون كفاية قوي قوي ان احنا يكون حصل تراكت ماتيوريشن. اذا الوقت اللي محتاجينه عشان يحصل تراكت ماتيوريشن بيختلف على حسب البروسيدور، تمام. طيب اخر حاجة عايز اقولها لحضراتكم ازاي نعمل ريموفال للدرين، ودي نقطة مهمة جدا جدا، لاني انا هقول لحضراتكم ان مش كل الناس بتبقى عارفة the way الاي ار درينز بتشتغل، تمام. احنا قلنا ان احنا بعد ما بنحط الدرين هنا وبنشد على هذا السترينج بيعمل لوكينج هنا، بعد ما بعمل لوكينج بلف السترينج ده بالشكل ده وبدخل كده بقت القسطره بتاعتي لوكد معناها ان انا لو حاولت اشدها، بص حضرتك البيك تيل مش بينفورم لانه مقفول من هنا، تمام. طيب لو احنا ودي حصلت قدامي وشفتها، لو حد كلمنا وقال لنا احنا عايزين نشيل الدرين واحنا ما شرحنالوش الفكره دي، اللي هيحصل انه هيجي يقوم شادد الدرين مره واحده، لو حصل كده هيعمل تروما قويه جدا في الليفر وهيؤدي الى مشكله كبيره. طيب نعمل ايه عشان نتغلب على هذه النقطه؟ اللي بيحصل يا شباب عشان نعمل انلوكينج هنا، طبعا انت ممكن تشيل دي فيحصل انلوكينج، ولكن في البراكتس احنا ما بنبقاش بنعمل كده، عاده احنا عارفين ان الدرين ما عدناش محتاجينها، فبنجيب مجرد ان احنا بنيجي هنا وبنقص الدرين كده مثلا اهي. اول لما قصيت الدرين انا على طول عملت انلوكينج لان قطعت السترينج، طبعا الدرين دي ما عادتش هتستخدم خلاص، مش مشكله احنا مش عايزينها، لكن لما اجي اسحب هنا يا شباب بص هنا ايه اللي حصل، بتفرد بقى خلاص لان السترينج ده خلاص ما عادش ممسوك من هنا. حاجه مهمه جدا باينه قدام حضراتكم دلوقتي ان انا لما باجي اطلع الدرين بص السترينج لسه جوه بينما الدرين بتطلع معايا. مهم جدا وانا بطلع الدرين يا شباب ان انا اخد بالي ان انا اطلع السترينج، خلاص في ناس ساعات بتطلع الدرين وتنسى السترينج، مهم جدا ان انت تاخد بالك ان السترينج يطلع معاك. عشان تطلع السترينج هو دايما بيبقى عباره عن لوب كده يا شباب، فتاخد بالك تمسكه من ناحيه وتبتدي تشد بشويش من الناحيه التانيه هيبتدي يطلع معاك السترينج، تمام. ده مهم قوي يا شباب زي ما قلت، لان مش كل الناس فاهمه ازاي الاي ار درين بتشتغل، فمهم جدا انك تكون عارف ازاي هي بتشتغل وازاي بتعمل لها انلوكينج عشان تعمل لها ريليس. لغايه كده بنكون وصلنا لنهايه الحلقه دي، اتمنى ان انتوا كنتوا استفدتوا منها واشوفكم ان شاء الله في حلقه جايه. شكرا جزيلا.